ألف استماع، ب بشاشة، ت تشجيع، ث ثقة، جيم جهاد، ح حوار، خ خدمة، دال دالة، ذال ذهن، ر روحانية، زين زمام الأمور. سين مش كده؟ سين ناخد كلمة سلام. يعني ايه سلام؟ يعني ايه السلام؟ احد مبادئ التربية. احنا بنتكلم عن مبادئ التربية المسيحية على هامش اليوم يعني. وصلوا لنا ننزلها كتاب وننزل المجموعة دي كلها على CD واحد، لأنها في رأيي تنفع كل الآباء والأمهات وتنفع خدام مدارس الأحد. الطفل يتربى أفضل تربية طول ما الجو المحيط به فيه سلام، وأسوأ تربية طول ما الجو المحيط به فيه نكد. نكد من أي نوع. بمعنى بابا وماما متخانقين، النكد ده يطلع عيال مش متربين، من الآخر كده يطلع عيال نفسيتها وحشة خايفة. لأن احنا قلنا قبل كده أي زعيق في البيت بيجرح سلام الطفل. الطفل يميل للضحك ويميل للهدوء ويميل للسلام، مقبل على الحياة. الصوت العالي والنكد والشتيمة والزعيق بيخليه يخاف يعيش، يخاف من بكرة، يخاف من بابا وماما اللي بيزعقوا في بعض، يخاف حد فيهم ربنا يعاقبه يموت. كل ده بيتربى جواه خوف لمجرد النكد. فالنكد بالنسبة للطفل رعب. وعشان كده كلكم فيكم حتة خوف، لأن كلنا في تربيتنا البيوت ما كانتش هادية قوي، ما كانش فيه سلام المسيح كامل. ثمر الروح محبة فرح سلام. البيت اللي كله سلام فعلا يطلعوا ولاده بطبعهم هادين وعندهم سلام. وده يخلينا نقدم توبة عن تربيتنا لأولادنا، ان احنا ما كناش محافظين على سلامنا فانعكس على أولادنا. ولادنا خدوا مننا القلق وخدوا مننا الخوف لأن احنا نفسنا ما كانش عندنا سلام كفاية. في علاقة وثيقة بين السلام والتواضع. ليه؟ مين اللي ما يتهزش سلامه أبدا؟ المتواضع. سئل واحد من الآباء كده، من هو الذي لا يفقد سلامه؟ قال له المتواضع. المتواضع يحتمل الاستفزاز. افرض مراتك اليومين دول ملخبطة، عصبية زيادة ووشها جميل، انت لازم يبقى دورك ايه؟ تحافظ على سلامك. فبتيجي على نفسك. لو ما جيتش على نفسك وابتديت ترد او تزعق او تكشر في وشها، اللي بيدفع الثمن العيل الصغير. انت يمكن النهاردة معكر، بكرة صفيت، هو هيفضل معكر على طول. خلاص الصورة دي هتفضل معلمة جواها. فحرام عليك اللي عملته في ابنك. لو انت متواضع تفضل بقى ايه؟ تحايل في مراتك وتطول بالك وتضحك في البيت وتخلي الموضوع يعدي عشان اللفندي الصغير اللي عمال يتفرج ده. شايف ايه العلاقة؟ لو انت جوزك عصبي وبيزعق كتير، انت عليك دور مضاعف. مش بس تستحمليه، انت عليك دور في وش ولادك تحافظي على سلامك، لأن سلامك ينعكس على أولادك وهم باصين لعينيكي شايفينك مطمنة، باصين لك بتضحكي بتبتسمي، خلاص الدنيا بخير، يطلعوا نفسيتهم حلو. انت بقى منزعجة ومضطربة بتبرطمي في المطبخ، خلاص هم كمان عرفوا ان الدنيا مش خير والحكاية تخوف. ويمكن بنتك قالت في سرها مش هتجوز، عمري ما هتجوز واعمل عملة ماما دي. فاهمنا؟ كل ده بيحصل مع الطفل. حد بعت لي نكتة امبارح اختتها اقولها لانها داخلة في الموضوع. واحد بيقول لابنه تعالى يا ابني اختار لك عروسة عشان انا خايف من اختياراتك. قال له ما انا شفت ذوقك في ماما فانا مش عاوز. ارجع للسلام تاني. الانسان المتواضع حتى لو الدنيا ضاقت عليه يرجع
يحتفظ بسلام. ليه؟ هيجري يصلي، ولما يصلي هيهدى، ولما هيهدى يطلع قدام ولاده برضه محافظ على سلام، وبالتالي العيال هيحسوا أمان. خلاص، وافرض الفلوس قليلة ربنا هيستر، وافرض في ناس زعلانة مننا، احنا ما بنزعلش من حد. يبقى الشخص كل ما كان متواضع كل ما عرف يحتفظ بالسلام في البيت. مشكلة النكد في البيوت قلة تواضع موصلة لقلة سلام، والسلام ضروري جدا للأطفال في التربية. والسلام كمان بيبان في اللغة، يعني حتى نبرة الصوت، نبرة الصوت، الحدة تقول ما فيش سلام، الرقة تقول في سلام، البشاشة تقول في سلام، الاستماع، كل اللي قلناه قبل كده مرتبط بكلمة سلام. عشان كمان توصل السلام لولادك دايما استخدم الكلمات اللي مليانة رجاء. كلمة ربنا موجود، كله هيعدي، هتبقى خير، لازم في أخبار حلوة. الكلمات اللي مبنية على رجاء ترفع مستوى السلام. ولادك لما يتغذوا بدل ما ياكلوا ويشربوا ماكدونالدز والكلام ده، ياكلوا ويشربوا وعود ربنا، يطلعوا عندهم سلام قوي من بدري. وهم أطفال دايما بتقول ربنا قال لنا شعرة ما بتنزلش غير بإذنه، احنا أغلى من العصافير، احنا ربنا مركز معانا طول الوقت، بيدينا أحسن حاجة. الكلام ده لما تفضل تقوله ما يتقالش مرة، ده بيتقال كتير كتير كتير، فيطلعوا ولادك عندهم سلام لأن عندهم إيمان ورجاء. طب لما يحصل مشاكل، اتفقنا المشكلة بنقابلها بالتواضع والصلاة، فما بتشطبش على السلام. لدرجة ممكن نقول في التربية المسيحية لو فقدت سلامك اهرب من وش عيالك. ايه رأيكم في المبدأ ده؟ لو فقدت سلامك ما تخليش حد يشوفك دلوقتي، ما تخليش حد يشوفك. ليه؟ لو انت خادم ومتعصب وداخل تقول درس، هتقول ايه؟ ما تقولش مش وقته، ادخل الهيكل صلي 10 دقايق وفش كده وفك، وبعدين ادخل وشك منور. لكن هتدخل لهم انت مكشر كده وهم اطفال، يبقى انت قدمت لهم صورة سيئة جدا. وبعدين تلاقي نفسك هتزعق في عيل عشان بيتشاقى، طب ما هو لازم يتشاقى، انت اللي عصب، انت اللي فاقد سلامك. فطبعا تصرفاتك هتطلع كلها مش مظبوطة لو انت خادم، وهنا هتجرح براءة الأطفال وتقول أصلي بحب الضبط والربط. لا، انت فاقد سلامك. لو عندك سلام هتقدر تنظم الدنيا من غير عصبية. كمان الاحتفاظ بالسلام في البيت يحتاج دايما إلى جرعة كتابية. يعني إيه؟ نفسي كل ولادكم يشوفوكم فاتحين الإنجيل وبتقروا كل يوم، وبعد قراية الإنجيل باين عليكم إنه كلام ربنا شاغلكم ومغيركم، مديكم ثقة، مديكم أمان، مديكم سلام. فيطلع الطفل من غير ما تقول له فاهم سر السلام. سر السلام الإنجيل، سر السلام التواضع، سر السلام الصلاة. خلاص عارف عارف الروشت. إنما النهاردة الجيل اللي طالع مشاكله كتيرة في الشغل والتحديات كتير ومتعفرتين والقلق على آخره والعصبية زيادة قوي أكتر من الجيل بتاعكم. ده ليه؟ لأن احنا بصراحة ما ربناهمش على اقتناء السلام. ما كانش عندنا سلام واحنا في وشهم كفاية، وما عرفوش أدواته، ما عرفوش مداخله. أحكي لكم حاجة حصلت معايا وأنا دكتور زمان. كنت في العيادة وجالي راجل يعني مريض بيكشف، وبعدين كعادتنا كدكاترة كنا نسأل ها في قلق أو حاجة مضايقاك زيادة، لأن في أمراض كتيرة مرتبطة بالنفسية. قال لي بص أنا اتعودت أول ما اتضايق أو أقلق بقفل على نفسي وأقرأ سفر الرؤيا كله ولاقي نفسي هديت خالص. الراجل بيقولها لي في قعدة عيادة على الماشي، أنا بسأله سؤال بسيط مستني كلمة، في حاجة مضايقاك زيادة عشان كده المرض ده؟ فلقيت دي الإجابة، كأنه بيبشرني. أنا لما بتضايق بقرأ سفر الرؤيا من الجلدة للجلدة. فأنا ضحكت قلت له وبتفهمه؟ قال لي لا. قلت له ما جالك سلام؟ قال لي جالي سلام، مجرد أخلص سفر الرؤيا يجي لي سلام. خدت الروشتة دي، وأنا هو اللي اداني الروشتة يومين.
طب ده تصوروا أولاده هيكون إيه المنظر؟ خلاص عرفوا الحيلة. الحيلة مش دولاب الدواء. الحيلة لما نتضايق واحد هو بيعرف يجري على سفر الرؤيا، واحد بيجري على المزامير، واحد بيعمل مطانيات، واحد بيدخل الهيكل يصلي. خلاص لما العيال اللي طالعة تبص على المنظر مش محتاجين نقول لهم حافظوا على سلامكم ازاي، ما هي واضحة اهي، معروف حلها، النتيجة مباشرة وصريحة. اقتناء السلام مسؤوليتنا، لأنه دي أجمل هدية تسيبها لعيالك يطلعوا نفسيتهم هادية. ربنا يسوع ليلة وداعه قال لي إيه لتلاميذه؟ كان اداهم قبل كده معجزات وكان ادالهم قدرات وسلطات، إنما زي اللي خلى آخر هدية لآخر ليلة قال لهم سلامي أترك لكم، سلامي أنا أعطيكم، ليس كما يعطي العالم. طب أنت عندك سلام المسيح بتسيبه لعيالك؟ هل أنت أولادك عندهم هذا السلام الذي يفوق كل عقل؟ السلام غير البرود، خلي بالكم. البرود في راجل لا مؤاخذة بارد، يعني تبقى مراته بتتشنج والمشاكل كتير وهو عمال يقرأ جرايد ولا فارق معاه، ده مش سلام، ده برود، لأنه سلبي، لأنه مش بيعمل دوره. اللي عنده سلام عامل دوره وحاسس بالمشكلة ومتفاعل وعنده مسؤولية، بس ما فقدش ابتسامته، ما فقدش رجائه، مطمن انه كله خير، لكن متفاعل. فعشان ما حدش يخلط بين السلام والبرود، لا. فلو انت سلامك مستفز للي حواليك يبقى في حتة غلط، لان السلام مع التواضع ما يستفزش حد. السلام مع التواضع ما يستفزش حد. كون صوتك هادي واللي قدامك صوته عالي، ده مش مستفز لانك متواضع، فتلاقي اسلوبك الحلو ساعدت اللي قدامك يهدى، يطلع منها فكرة الايه؟ الجواب اللين يصرف الغضب. هيطلع منين جواب لين وانت قلبك مكهرب؟ ما يطلعش. لكن لو عندك سلام تلاقي اللي قدامك مشدود وعصبي حتى لو كان ابنك، وانت تاخده في حضنك كده ويحس بسلامك وتقول له طب بالراحة بس، طب تعال نفكر فيها كده، فتلاقي الله، ما هو مالا مكبر المشاكل ليه؟ فيبص لك بإعجاب، انت فعلا ما بتتهزش، يا بختك عندك سلام بجد. يبقى نراجع تاني آخر حرفين خدناهم. زمام الأمور، يعني انت كأب وأم ما تسيبش الأمور تفلت أبدا من إيديك، خليك دايما انت الكنترولر. والنقطة اللي بعدها خدنا السلام، الحرص على السلام في البيوت، هدية لأولادنا، رصيد لأولادنا هيعلمهم من غير كلام ازاي يعيشوا في سلام طول العمر ويحميهم من حاجات كتير قوي.